العمل في كندا وشنو هي أحسن الأعمال اللي ممكن واحد يشتغلها، وهل ممكن تصير مليونير من عملك؟ من خلال تجاربنا من الحياة في كندا وأمريكا وسؤال كثير من المليونيرية العرب وأصحاب الشركات الناجحة والفاشلة. وهذا حيكون موضوعنا لهذا الفيديو، وراح نقسم العرب إلى 3 فئات مختلفة في المجتمع لفهم الوضع بطريقة أفضل. اليوم راح نحكيكم عن فرص العمل بكندا، وخصوصا للناس اللاجئين اللي جايين جدد. طبعا أول سنة راح تكون هي أصعب سنة عليكم على مدى السنوات البقية كليتها بكندا. كأول سنة واحد أهم شيء يقعد يستقر، يفكر شنو الشغلة اللي يريد يشتغلها، لأنه الحياة بكندا أكو ناس هواية تجي تسرع إنه أنا أريد أفتح بزنس، أنا أريد أفتح عندي مبلغ كاش وأريد أفتح بزنس بيه، ومتحضر ومتحمس. بس هذا الحماس شوية واحد لازم يفتهم أول شيء السيستم مال كندا والمصاريف شلون. أكو هواي ناس ما تحسبها صح. أكو أشخاص أجتي فتحت بزنس، أكو شخص أعرفه أنا شخص فتح مطعم وعزل خلال 6 أشهر أعلن إفلاسه، لأنه مصاريف كانت كلش هواية وسوى هواية قرارات غلط، ما حد كان يعلمه شنو الصح من الغلط، كانت قرارات يتخذها وحده بدون خبرة وما عنده لغة، فهواي ناس استغلته. فأحسن شيء خلال السنة الأولى اشتغل عمل، يا أما أعمال حرة بالساعة حتى إذا كان دفع قليل. ورا السنة الأولى بعد ما تفتهم القوانين الكندية وأهم شيء اللغة، واحد يقدر بعدين ورا السنة يا أما يفتح بزنس، أو مثلا يشتغل ببيع السيارات، يشتغل مثلا سايق شاحنة، أو يشتغل بمعمل حسب بالساعات والدفع يكون زين. فأهم شيء واحد أول سنة يركز عليه، لأنه هنا بكندا يعني مثل ما نقول عافية درجات، فتصعد بالتدريج وشوية شوية لما توصل لمستوى أحسن. والفئة الثانية من الناس هي الناس اللي عندها القابلية، عادة يعني شوية اللي عمره أصغر ممكن، أو الناس اللي عندها قابلية إنه تتعلم لغة، واللي عندها قابلية إنه تدرس. فذول الناس هم اللي يروحون ويأخذون طريق ثاني اللي هو طريق الدراسة. عادة طريق الدراسة يعني طب كلية، لازم لغة طبعا همات، واحد يكون ساعد أو فترة يتعلم لغة، بعدها يبدي يدرس. والدراسة ممكن يعني أكو هواية خيارات هنا بكندا ممكن تدرس. واحد أهم شيء يختار الشيء اللي يحبه والشيء اللي يريده. يعني ممكن يعني هواي يكون ناس تتخيل انه مثلا مستحيل اصير طبيب، او مستحيل اصير اشياء، هواي يكون اشياء المجموعه الطبيه ثانيه. فاكو هواي عندك خيارات. فهنا يعني دائما هواي ناس تخابرنا شنو اقدر اشتغله، انت شنو اللي تقدر تشتغله. ممكن يصير شغلات مثلا بالماركتينج، بالتسويق، ممكن هواي اشياء ثانيه تقدر تدرسها، يعني محاسب، حتى السيارات. يعني حتى اذا تريد تتعلم مثلا تصير ميكانيكي سيارات، همات يعني تروح تدرس وراح تصير ميكانيكي سيارات. فكل شيء تريده هنا بكندا تقدر تسويه. يعني هذا الشيء الحلو، صحيح ممكن ياخذ وقت طويل، بس بالنهايه اذا تخلي بالك بشيء واذا تريد تسويه فعلا وشيء تحبه راح تقدر تسويه. وعاده الاشياء اللي تجي من الدراسه يعني تكون ساعاتها اكثر، يعني انه الدفع الاسبوعي او الدفع الشهري. طبعا هنا هو الدفع بكندا يصير على الساعه، يعني ممكن شخص يكون ساعه مالته ياخذ $15، او ممكن شخص يكون ساعته $30، او ممكن ناس توصل ساعتها $60 او $100. فهي هاي الفرق يكون بين الشهاده اللي اعلى وبين الدراسه اللي يعني شهادتك اقوى، او المجال اللي درسته يكون براتب اكثر. فهي هاي الاشياء دائما ننصح بيها، انه من تبدي تدرس حتى قبل ما اصلا تدوخ نفسك وتبدي تدرس، روح وشوف وش قد حتسوي فلوس، يعني ايش قد راح تسوي فلوس من هاي الشغله، وش قد ممكن الانكم مالتها، وبنفس الوقت هماتين هل اكو شغل او لا. لانه يكون ناس تتخيل انه هاي الشغله بس ببلادنا العربيه انه ممكن تتخرج وما تلقى شغل، حتى هنا موجوده كميه الناس كلش كبيره اللي متخرجه من المجال تدرس المجال مختلف تماما. فلازم واحد هماتين يعرف انه هل اكو شغل، والطريقه انه تعرفون تلقون شغل اكو مواقع هوايه، مثلا موقع اسمه انديد، تقدر تبحث بموقع اسمه انديد، راح اسم الشغله اللي راح ناوي تدرسها انت وشنو اسمها، تبحث حتشوف انه هل اكو شغل بهذا الموقع، هل ماكو شغل، وش قد يدفعون بالساعه لهاي الشغلات، حتى تعرف شنو الطلب على الشيء اللي عليه طلب وشنو الشيء اللي ما عليه طلب. لان واحد اسوء شيء ممكن يسويه هو يدرس 3 سنوات 4 سنوات بعدين يتخرج يلقى الشغل مو مناسب له، ما يحب الشغل او اصلا ماكو شغل بيها. طبعا الفئة الأخيرة من الناس اللي هم الأشخاص اللي قاعدين على المساعدات، يا أما بسبب مرض أو بسبب حالة صحية معينة، وهاي الفئة يعني تكون شوية وضعها أبسط، لأنه تجيهم رواتب محدودة كل شهر، وحتى إذا رادوا يشتغلون لازم يشتغلون حسب رواتب معينة، وإذا اشتغلوا لازم يشتغلون حسب ساعات أوقات معينة همات، يعني ما يقدرون يشتغلون فول تايم، لازم بارت تايم.
وطبعا يعني اكيد اللي عنده اطفال هذا همتين يعني شيء يساعده، هم الاطفال تجيهم رواتب كل شهر يقدرون يسدون بها مصاريفهم، بس يعني حسب دخل كلش محدود. طبعا اكو هوايه ناس تنتقد هاي الفئه، بس هذا الشيء مو عيب، لانه اكو هوايه ناس فعلا بحاجه المساعدات وضمن حاله صحيه او فد مرض معين، وبنفس الوقت هم يربون اطفالهم، والجيل الجديد هو هذا الجيل اللي راح يكون معتمد على نفسه من ناحيه الدراسه، وراح يشتغلون ويسوون انكم ويعوضون هاي الفلوس، واكثر هماتين كلية الفلوس اللي اندفعت لهم. فيعني اكثر شيء راح يكون التركيز على الاطفال وعلى الجيل الجديد، ويكون راح ياخذون وقتهم بالدراسة وبالشغل حتى يكون مستقبل لهم زاهر. إذا شنو اللي ممكن أنت تسويه كشخص جديد أو كشخص ساكن هنا بكندا، أو ممكن حتى تريد تجي لكندا؟ لازم تعرف إنه الحياة هنا مو سهلة، مو مثل ما هي راسم لك إياها ومسويها بالأونلاين. هواي ناس تحكي بالموضوع تخلي كندا أو أمريكا تسويها على أساس بلاد الأحلام، يعني بس توصل هنا أنت راح تصير ملتي مليونير. أكو طريقة تصير بها هيجي، بس مو هي هاي الطريقة السريعة، لأنه أنت تشوف الناس تصور وتحكي بس ما تعرف شنو اللي يصير ورا الكاميرا. يعني أكو أشياء هواية أفكار ويطلع مو كل الحكي أصلا صحيح يعني. فلذلك لازم واحد أي طريقة طبي يمشي به بدايته إلى نهايته، ويسأل الناس الصحيحة حتى يعرف يسوي الشيء الصحيح بحياته. ولا تنسون تسوون لايك واشتراك بالقناة حتى تساعدونا نستمر ويوصلكم كل جديد. هدفنا هاي السنة هو نوصل 100,000 متابع، وإذا وصلنا لهذا الرقم راح نسوي سحبة على 3 أجهزة آيفون. فقط اشتركوا وعلقوا تم، راح نبدي نجمع أسماء المشتركين من هذا الفيديو. وطبعا اكو هواية عرب صاروا اغنياء كلش هنا بهاي الدول، كندا وامريكا واوروبا، والسبب الرئيسي لهذا الشيء اكيد هو العقارات. يعني انا متاكده من تحكي ويا اي شخص غني صار له هوايه بكندا وتقول له شنو سويت، شلون حققت هاي الارباح والاستثمار، راح يقول لك انا شغلي استثمر بالبيوت، يا اما يشترون بيوت يرممون ويبيعون، او عندهم بيوت هوايه مشتريها ومأجريها. ومره التقينا بشخص هماتين كان هو عنده معرض سيارات، قال انا من اول ما اجيت لكندا مشتري هو قطعه ارض كلش كبيره ومسويها معرض سيارات، وحاليا قطعه الارض هاي تسوى 5 ملايين. فهو محقق ارباح مو حتى من المعرض، محقق ارباح اكثر شيء من قطعه الارض اللي ماخذها. فأكثرية الناس الناجحة يشوفوها تستثمر بالعقارات، وحتى إذا أنتم جيتوا حاليا تشتغلون وعندكم دخل بسيط جدا تقدرون تسيفون فلوس حاليا، وتسوون داون بيمنت معين برقم معين، وتجمعون إلى حد رقم معين وتشترون بيت على حسب الإمكانية. بس واحد يشتري بيت حتى لو فشي بسيط أحسن ما يشتري أصلا وتضيع الفلوس. وإذا عندكم أي سؤال على الداون بيمنت وش قد راح تنقبلون وشنو الأسعار اللي ممكن تشتروها، لأنه احنا نعرف وينزر المدينة اللي احنا عايشين بيها هي من أنسب المدن بالأسعار العقارات وبكل كندا. فإذا أنت عندك لو بادجت أو تريد تبدي بشي بسيط، شقة، قطعة أرض أو حتى بيت، فالمكان المناسب أنا أشوف بوينزر. حتى إذا كنت أنت ما عايش بوينزر بغير مقاطعة تقدر تستثمر هنا وأنت بغير مقاطعة. وإذا عندكم أي سؤال تقدرون تستشارونه. أنا سيف مستشار عقاريين بوينزر أونتاريو، وقريبا إن شاء الله راح نصير مستشار عقاريين بميشيغان بأمريكا، شغلة أسبوع أو أسبوعين، فراح نقوم نشتغل على الاثنين. إذا عندكم أي سؤال تقدرون تتواصلون ويانا، أرقامنا راح تكون على الشاشة، ونشوفكم بالفيديو الجاي.